السلام عليكم الزينات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. الوصفة تاع اليوم هي كيكة البرتقال، مع انه رانا في الموسم البرتقال. واش نحتاج في المقادير؟ هنا عندنا شرائح من البرتقال، كنت قطعت شريحة البرتقال على نص باش نديرهم في الاطراف. بالنسبة للطبقة الاولى ندير كراميل، هنا عندي نص كاس سكر مع ربع كاس ماء. الطبقة الثانية نديرو شرائح تاع البرتقال، انا هذوما شرائح تاع البرتقال راني راح نطيبهم في ال sirop. عندي كاس تاع الماء مع كاس الا ربع تاع سكر. هنا عندنا نص كاس عصير برتقال، في الاخير نقول لكم واش ندير به. بالنسبة للكيكه عندنا 3 حبات بيض، مغرفه صغيرة la vanille، نص كاس زيت، نص كاس عصير برتقال، نص كاس سكر عادي، كاس معمر فرينه، قشور برتقال. في الاخير عندنا خمارة كيميائية الوزن 10 غرام. نبداو على بركة الله. اول حاجة انا هنايا ندير الكراميل، نحط السكر.